يلا. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى نعمل غدا النهارده. ايه عندي؟ نص كيلو لحمه كده، محتاره اعمل غدا ايه. قلت اعمل صينيه كفته النهارده بالبطاطس كده، واعمل جنبهم حبه رز بشعريه. جبت كده بصلايه واحده زي ما انتم شايفينها، بصلايه واحده ما فيش غيرها وصغيره. علشان ايه؟ علشان اعملها كده على احطها كده على النص كيلو، نص كيلو لحمه ده. قرن فلفل حراق ونص قرن رومي وشوشه كده بقدونس وثلاث فصوص ثوم. واحط التوابل بقى، احط التوابل كده، احط الملح عليهم عشان تنعمهم، مش هكتر الملح كده. واحط اللهم صل على النبي حبه بهارات فراخ، واحط حبه فلفل اسمر، توابل مشكله، اللهم صل على النبي. واحط حبه قرفه اهو، واحط حبه كمون كده. مش هحط ايه حاجه تاني من التوابل. اللهم صل على النبي. هضربها كده بقى في الكبه، فرمتها فرم ناعم وحطت لها ملحها وتوابلها وكل حاجه علشان ايه تنعم البصله اكتر. هنزل بيها كده على اللحمه المفرومه دي، البصلايه بميتها، مش اللهم صل على النبي مش هصفيها كده. وعندي كده الفيجيتار ده، من الفيجيتار بتاع اللهم صل على النبي بتاع البانيه. احط معلقتين كده اهم عشان معلقتين كانت ملانه، وعجينها بقى ايه، عجينه كويسه كده كده. اسمكها كلها مع بعضها. عجنتها، بصوا عجنه حلوه اهي بالبصلايه والتوابل والحاجه اللي انا حطيتها لها. بصوا جامده، مش مرقه علشان ما تفكش مني. همسكها بقى كده واعملها كده، اكورها كده وبططها كده اهي. بططها كلها كده بقى واحطها في صينيه اهي. بس مسمغه وحلوه والله العظيم، وريحتها جميله من التوابل اللي انا حطها والحاجه اللي انا حطيتها لها اهي. اللي وصل معايا لغايه هنا حطي له ليا اشتراك وكومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا اهي. كده بقى كبيره صغيره يعني ايه، مش هنقصها بالظبط يعني. عملت الكفته اهي وحطيتها كده في الطبق. امسك الفلفل بقى اقطعه رخر كده طرنشات مدوره اهو. عايزه فلفل حراق رومي اللي انت عايزاه اللي يريحك كده، قطعته كده. وانا جايبه برده قرنين حراقينها عشان يدوا برده لصينيه البطاطس بالكفته كده طعم حلو. انت عارفه ايه، نسبه كده بسيط اهو. قطع كل ده كده، قطعت الفلفل اهو هكمله، واقطع البصل ده برده كده شرايح كده كده، والتانية الاخرى والقوطه الاخرى اقطعها اخرى طرنشات كده اهي اهي. جبت كده الطاجن اهو. بصوا البطاطس مقطعاها شرايح رفيعه علشان ايه، اللهم صل على النبي، ما تاخدش سوا يعني ايه، تخلي الكفته تاخد سوا كتير. انتوا عارفين الكفته والخضار ده ما بياخدش سوا كتير. بحط كده واحده قطايه وواحده فلفلايه كده اهي. بس بوقفهم بقى كده علشان ايه بيقعوا اهو كده. واحط فلفل بصل كده وفلفل، تشكيله بقى من اللي انت عاملاها كده، تشكيله حلوه اهي. احط بصل كده، وهجيب الكفته اهي اوقفها. على فكره هي الوحيده اللي هتثبت اهي بقى، كل اللي احطه يقع اهو
كده، واحط تاني بطاطس زي ما قلت لكم كده. ما تسخنيش البطاطسيه علشان ايه؟ يبقى سواها سريع وحلو كده. رصيتها اهو، بصوا كده ما شاء الله عليها. رصيتها اهو رصه حلوه كده، والله رصه عشوائي كده برضو يعني ايه، مش بتتب قوي يعني. رصيتها كده. عندي قوطه كده مضروبه، لو عندي صلصه كنت حطيت صلصه، بس انا الصراحه ما عنديش صلصه. هجيبها كده واحط حبه ملح، عشان انا ما حطيتش ملح الا على اللحمه بس، ما حطيتش ملح تاني خالص. واحط حبه كمون، حبه اللهم صل على النبي، توابل مشكله ده مش كمون. واحط حبه كمون صغيرين، عشان ايه؟ انا عايزه طعم الخضار يبقى حلو، التوابل ايه ما تغلبش عليه. واحط حبه فلفل اسمر برضو صغننين، واحط ايه؟ حبه توابل فلفل بس، مش هحط اكتر من كده. احط حبه زيت، عشان انا ما حطيتش اي اقدام خالص للصنم. قال لكم بقى تقليبه حلوه كده اهو. وهنزل بقى اجيب الصينيه كده وايه، اسقي الصينيه كلها واحطها على النار. مش هحطها لا في الفرن لا على النار، يعني اللي يعجبك. مش هعلي النار عليه، عشان الخضار ده كلته كده هينزل ميته كده. احطها بقى كده على النار وادخلها وما او ادخلها الفرن. طلعت صينيه البطاطس من الفرن، بس ما شاء الله عليها عامله ازاي. والكفته بقى حلوه زي ما هي كده. دول كنت ايه، كان الزياده عملتهم صوابع كده. بصوا القرص بقرصه كده، شكل البطاطس عامل ازاي. عملت جنبها بقى حبه رز بشعريه، طلعت مخلل لف. وده بقى كان غدانا النهارده. واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده، وتفضلوا اتغدوا معانا، واشوفكم على خير ومع السلامه.